السلام عليكم اخواني اخواتي، كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ويلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. مرحبا بكم في فيديو جديد مع موضوع جديد. قبل ما نبدا فيه بغيت لي اول مره كيشوف القناه ديال جوهره ورزازيه اشترك عندي في القناه، تفعلوا ميدان الزر على الجرس باش توصلوا بكل جديد، ومرحبا بالتعليق ديالكم، وما تنساوش ديروا جيم او بارطاجيو الفيديو لاوسع نطاق ممكن. في هذا الفيديو غنناقش فيه داكشي اللي متداول ومتراوج حاليا في السوشيال ميديا، اللي متعلق بالسفيره ديال لبنان ويسرى ستيل للحسيمه. وماشي غير هما، معاهم حتى بكريشه، حيتاش كاينين شي صور كيبينوا ان بكريشه مع لبنى غاديين يعني بجنب البحر، واللي اغلبيه الناس انتقدوا ديك المساله وكيقولوا باللي لبنى هنا فاش كانت مع محمد في البحر كتبان بحال امه، يعني ماشي مرته، وكتبان كبيره عليه يعني بحكم انها دايره داك الشده ديال الزيف. وراكم عارفين باللي ديك الشده كنعرفوها فقط على وجه سعاد، يعني سعاد اللي معروفه بديك الشده، ولات هي يعني كدير بحال سعاد، يعني باش تثير الانتباه ديال محمد وباش ما تخليش شي مجال لسعاد باش انها يتعجب بها محمد. ف كيف ما متداول حاليا ان اسره مغربيه او لا يسرى ستيل او لا لبنان، حتى واحد فيهم ما قال بلي راهم مسافرين، ما يعني ما نمحوا حتى شي حاجه، من غير ان يسرى داك النهار فاش بينات لنا داك المعقل ديال سميتو داك الحوايج ديال البحر، داك ما عقلت. المهم ما عرفاش اصلا سميتها، غير كنسمع الناس كيقولوها وصافي. المهم تنتفكرها ونقولها لكم. المهم كيف ما قلت لكم من داك الفيديو، من داك لا فيديو فاش وراتنا يسرى داكشي اللي شرات لها لبنان، ديك الحوايج ديال العمان. فتما فاش قالت لنا ملي غنسافروا يعني قريب غنسافروا، ولكن ما داروش شي فيديو مسبق باش انهم يقولوا راه مسافرين ولا علاش مسافرين وهذه، لانهم شافونا يعني مؤخرا ما بقيناش يعني كنهضروا لهم بزاف وهذه، فقالوا بلاتي نديروا تاني ونخلقوا تاني واحد الضجه باش نمشيو، عوض ما يديروا فيديو مسبق ويقولوا ها احنا علاش مشينا ولا احنا مسافرين، ولا يديروا تاني شي فلوغ هكا باش يحطوا لنا فيديو ويقولوا لنا فيها احنا علاش مسافرين ويعطيونا التفاصيل وداكشي كيف ما مولفين كيديروا. الا خرجوا تاني شي ناس غيقولوا لا سوقكم ما تسوقكم، دخلوا سوق بيوتكم. فبغيت نقول بلي مادام ان هاد الاسره هذه ولا هاد العائله هذه كيبارطاجيو معنا اي حاجه سواء كانت صغيره ولا كبيره، ضروري هاد المساله ديال السفر انهم يبارطاجيوها معنا. ولكن كيف ما سبقوا داروا المره الاولى عاودوها المره الثانيه، غير هذه المره ما داروش يعني شي فيديو في اليوتيوب، فقط اليسرى اللي كتفرشهم في الانستغرام. لولا ذلك لما كنا ما عارفينش واش مسافرين، وهذا نكونوا كنستغربوا من الغياب ديالهم. فالغياب الاكيد هو انهم مسافرين لحسيمه لغرض التحاليل، لانهم في المره الفايته كذبوا علينا اكبر كذبه، وقالوا باللي دوك التحاليل اللي دارت لبنى، لانهم ما كانوش خداو يعني نهائيا ما خداوش تحاليل فاش مشاو المره الاولى، فقط مشاو باش انهم يدوروا باش يدوزوا شي ايامات تما قبل ما يدير العقد ديالو. فدابا فاش خرجوا التحاليل عاد مشات اورجو لعند الطبيبه ديالها. ربما تكون مشات في المره الفايته على باش تستاجر الطبيبه ديالها وداكشي، فسولتها على التحاليل وقالت لها ضروري من التحاليل، يعني حتى تجيبي لي التحاليل ورجعي عندي. وعطاتها ثاني الموعد، لانها ضروري من التحاليل، يعني ما يمكنش للطبيبه انها تعطيها ديريكتومون الدواء هكاك يعني بلا ما تشوف الحاله الصحيه ديالها من التحاليل وهذه. لهذا غنقول لكم راه لبنى او لا اورجو كذبوا علينا ثاني فهذه، وتيقناهم كاي سذاجين. والناس اللي غيتسائلوا غيقولوا فاش كذبوا، غنقول لكم بكل بساطه انهم كذبوا بخصوص الدواء، لانهم قالوا باللي بدلت لهم بلي الطبيبه ديالهم شافت الطبيبه ديالها عفوا شافت لي زاناليز ديالها وقالت لها بلي خاصنا نبدلوا لك الدواء، وبدلوا ليها الدواء. لهذا كانت دوك اليامات كترد وكتحس بالدوخه، وخلات الناس باش انهم يحسوا بلي راها حامله وداكشي. فبالتالي كتقول بلي غير يعني التاثير ديال الدواء اللي تبدل ليها حاليا، ولكن في الاصل هي راه ما بدلاتش دواء ولا حتى حاجه، واصلا هي ما ربما غتكون مريضه ما حاجه، داكشي كامل فقط باش انهم تلقاو مشاهدات كثيره. لهذا انا كنقول والله اعلم بلي هاد السيده هذه كتفتري على راسها بالمرض، واخا عارفه بلي ما كاينش شي واحد فوق هاد الارض اللي غيفتري على راسو المرض. كل واحد كيقول الله يجيني، وهذه ممكن تكون مريضه ولكن ماشي لدرجه انها تبقى تبكي في ديك لي فيديوهات فاش كانت يعني
كتستنجد بالمتتبعين وبالمحسنين باش انهم يلقاو لها داك الدواء. فملي جمعت ستوك ديال الدواء، ولات دابا كتقلب كيفاش انها تدير واحد التبادل تجاري مع احد الصيدليات باش انهم يعطيوها الدواء اللي بغات هي. ولكن اللي ما شفناش، اللي غيخليني انا متاكده باللي راه ما كاين لا دواء لا حتى حاجه، وانه من نهار قالوا لنا باللي غيشوفوا الصيدليات واش يمكن لهم انهم يبدلوا لهم الدواء، يعطيوهم داك الستوك اللي عندهم ويعطيوها داك الدواء اللي بغات. يعني من داك النهار، من ديك لا فيديو، عمرهم مازال ما بارطاجوا معنا، ما قالوا لنا باللي شنو داروا يعني بخصوص داك الدواء، واش مازال واش تواصلوا مع شي فارماسيان ولا شي حاجه بحال هكا. مهم هادشي اللي كاين يعني هادشي اللي كنفكر فيه انا، كنقول علاش مبارطاجيو معنا حتى حاجه وما قالوش لينا اشنو داروا مازال بخصوص داك الدواء، واش دفعوه للفارماسيان، واش تبادلوا مع شي حد اخر. ولكن انا كنظن والله اعلم، يعني كون كانوا يعني بدلوه مع شي حد كون يعني قالوها، يعني ما يمكنش يقولوا حتى شي معلومه، اي حاجه داروها ولا هذه كيقولوها لنا من غير السفر كيبغيو يخلقوا كسسبانس للمتتبعين، كيخليو هكاك معلق، يعني كيخليو المتتبعين ديالهم معلقين. ولكن يسرى بهذا الفعل هذا كتيستي شحال من متتبعين عندها من الانستغرام، يعني كتشوف باللي واش المنتقدين كيتبعوها في الانستغرام ولا لا. لهذا حتى دي ستوري كتبين فيهم يعني لامبيونس اللي خالقين في البحر، وداك البون شنو سميتها داك اللبسه، شنو سميتها، عافاكم قولوا لي في لي كومونتير شنو سميتها، راه دابا ماشي دابا نسات عليا وصافي. صراحه ما كنتش كنعرف سميتها، حيت عمرني ما شفتها، وعمرني ما شريتها، وعمرني ما لبستها. و فاش عرفت يعني فاش سمعت الناس كيقولوها صافي تما عرفت سميتها، ولكن دابا تنسات علي. المهم اللي عارفه يقولوا لي في الكومونتير ديك اللبسه دابا اللي لابسه يسرى ديال البحر. المهم اش كنقول لكم بالنسبه لي زاناليز ديال لبنى، راكم شفتوا امتى مشى محمد باش انه يشدهم فاش كان غادي مع سعاد باش يشريو لنا موسيو داكشي. بين باللي راه مشاو المختبر، خداو تحاليل، ومن تما مشات لبنى مع يسرى لداك الشوتينغ وهذا. فهنا كتشوفوا الصوره اللي قدامكم، كيبان بكريشه مع السارعه غاديين في البحر. يعني اغلب الناس قالوا لهم باللي لبنى كتبان كبر من بكريشه، وكتبان هي مو ماشي مرتو. المهم غير بغيت نمشي لواحد النقطه اللي هي المرض. ما كي حتى واحد ما كيتفاعل على راسو بالمرض. والمره الاولى الا كانوا مسافرين باش انهم يعني يدوزوا شي ايامات تما قبل ما يدير العقد، فبصحته وراحته، يعني بصحتهم وراحتهم، ولكن بلا ما يستغبيوا في عباد الله ويستحمروا فينا وهكا. يعني المره الاولى كيقولوا لنا لا راه مشينا عند الطبيبه وبدلت لي الدواء، وهذه شويه كتقول السخفه والرضان وداك الشيء. يعني شوفوا الناس، شوفوا المتتبعين كلكم غتفهموا باللي لبنى ربما تكون حامله وهذه باش يخرجوا اشاعات باللي راكي حامله وهذه، مي ابخي يعني فينالمون كتقول باللي هذوك فقط تاثيرات ديال الدواء اللي تبدل ليها مؤخرا. ولكن كيفاش غتبدل ليها الطبيبه الدواء وهي باقا ما شافتش التحاليل ديالها؟ يعني الله دابا فاش شدات التحاليل في لابوغاتوار، مشاو دابا لعند الطبيبه في الحسيمه، او عاد يلا غتشوف الطبيبه دوك التحاليل باش انها تقول واش بصح يعني واش بصح غتبدل ليها الدواء، غيتبدل ليها الدواء ولا لا. ففي هاد الفيديو في هاد الصوره بالضبط كنتعجب انا شكون هذه اللي مع بكريشه. في الاول قلت ما محال واش هما هادو، ولكن حتى شفت ديك السله اللي شاد عرفتها ديال لبنى اولا ديال يسرى، فتما كنت متاكد بلي راه هو هذاك. ولكن شكون هاد السيده اللي معاه؟ حيتاش اغلب الفيديوهات يعني فاش كتكون مع لبنى كيكون يعني كتكون يعني ضعيفه ماشي لهاد الدرجه، يعني ما عندهاش تبارك الله هادشي كامل. ولكن جو بونس با باللي لبنى هادي غالبا غتكون شي وحده اخرى، والله اعلم. المهم اخواني اخواتي، كنتمنى انكم تفهموا شنو الميساج اللي بغيت نوصل لكم هذا الفيديو، واللي عاد التحقوا بالفيديو ما شافوهش من الاول للاخير. بغيت نقول لكم بلي هاد السيده هذه كتكذب بخصوص النتائج، حيت المره الفايته كانوا مسافرين على قبل باش ان الطبيبه تشوف لهم النتائج وتشوف تحاليل،
وقالت لنا باللي بدلات ليها الطبيبه الدواء، وفي التالي كنشوفهم يلا شدوا لي زاناليز ديالها في لابوغاتوار، ودابا يلا مشاو للحسيمه باش ان الطبيبه تشوف دوك التحاليل وتشوف واش غتبدل ليها الدواء ولا غتخليه ليها. المهم من بعد ما يرجعوا لفاس اكيد غيديروا فيديوهات وغيبرروا هاد الخرجات اللي خرجناهم حنا كمنتقدين، وغيقولوا علاش مشاو بديك الطريقه وما قالوها لحد، وعلاش حتى دابا عاد دات التحاليل. يعني ضروري غيكونوا شي كذبات، ضروري غتقول شي حوايج اللي ما كاينينش باش انها تعتق راسها وتتخرج راسها من داك الموقف اللي هي حاليا فيه. الناس ثاني غيتسائلوا اش من موقف ديال الكذوب، لان الواحد الا كان كيكذب راه اكيد كتبان عليه، وفاش كيبغي يخبي الكذبه ديالو اكيد كيفكر شي حوايج اللي مهم. اللبنه السريعه حاليا كنتسناو باش انها تقول لنا لي زاناليز شنو فيهم، واش برات، واش بقى فيها حتى شي مرض، واش الحاله الصحيه ديالها رجعت للاحسن. يعني ما بقاش يعني داك الحال اللي كانت باش كل مرة تخرج تبكي قدام الناس وتستعطف عباد الله وتستنجد المحسنين باش يعطيوها الدواء. فكنتمناو ان هادشي كامل يزول. وبالنسبه للناس اللي كيقولوا بلي لبنى كانت الدرسه ديالها هي القناه، يعني كانت كتغوت بالدرسه فقط باش تحل لها قناه، ودابا باش تحلات لها قناه ولات فرحانه، ولات كتفرفر، ولات مرتاحه نفسيا وجسديا. هادشي اللي كاين يا اخوان في هذا الفيديو. نتمنى انكم تفهموني شنو بغيت نوصل لكم، وما نكونش طولت عليكم ونكون خفيفه على قلوبكم. نتلاقاو في فيديو جاي. قبل ما تخرجوا عفاكم اشتركوا في القناه وفعلوا ميزه زر الجرس باش توصلوا بكل جديد. جمجموا الفيديو، بارطاجيو لاوسع نطاق ممكن، وارائكم في التعليق كتهمني بزاف بزاف، ونتمنى انكم تدبلوا لي التعليق. كنبغيكم كاملين. نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله. بسلام عليكم.